بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. هنعمل النهاردة مع بعض الفراخ في الكيس الحراري، هنعملها بالخضار. وتعالوا كده مع بعض نشوف الطريقة والخطوات وهنشوف احنا هنجهزها ازاي. الاول هنبدأ بالتتبيلة بتاعتها. هحتاج بقى للتتبيلة التوابل، سماق وزعتر بالسمسم، بهارات فراخ، فلفل اسمر، 7 بهارات، وملح وبابريكا، وربع معلقه من القرفه. وهنحتاج ورق لورا وكبابه صيني وحبهان مطحون وروزماري، كل التوابل اللي هي قدامكم دي. تمام. وهنحتاج كمان معلقتين من الصويا صوص. وهنا دي 3 طماطميات انا بشراهم وضفت عليهم معلقتين كبار من الكاتشب. وكمان هحتاج معلقه من الثوم المفروم، وبصلايه مفرومه، وفلفل مفروم متقطع صغير جدا، ده فلفل رومي. ممكن لو عايزاها سبايسي ممكن تستخدمي هريسه. تعالوا كده مع بعض نسمي الله ونبدأ في التتبيلة. نجيب كده حاجة نجهز فيها التتبيلة. بسم الله الرحمن الرحيم. هبدأ أضيف الثوم، هضيف الفلفل، وهضيف البصل. تمام. هبدأ بقى اضيف الطماطم ومعلقتين الكاتشب. بسم الله الرحمن الرحيم. هضيف بقى التوابل اللي احنا قلنا عليها، اللي هي السماق والزعتر وال7 بهارات وتوابل الفراخ والملح والفلفل الاسمر، كل التوابل يعني اللي قلنا عليها هنضيفها. وهضيف كمان عليهم معلقتين من الصويا صوص. لو مش متوفر عندك مفيش اي مشكلة، ممكن نقدر كمان نستغنى عنه. بسم الله كده بالشكل ده. لو عندك بديل ليه اللي هو العسل الاسمر ده برضو بديل ليه، يعني لو مش متوفر ده ولا ده مفيش اي مشكلة. تمام. نقلب كده. هضيف كمان عليها معلقه من السكر، معلقه صغيره كده. نقلب كده. بسم الله الرحمن الرحيم. الخلطه دي حلوه جدا بصراحه، بتدي طعم حلو قوي وهتخلي الفراخ بتاعتك حلوه جدا، والخضار. انا كل الحاجات بتاعتي الحلوه دي هضيفها في كيس حراري. تمام كده. جيب بقى الطبق بتاعي اللي هو فيه الفراخ. طبعا الفرخه دي غسلتها كويس جدا ونقعتها في ميه فيها ليمون ودقيق، يعني نص كوبايه دقيق، ودوبتها كويس كده وسبتها منقوعه فيها ب10 دقايق. الدقيق بيشيل اي ريحه زفاره في الفراخ. تمام. نيجي كده ناخد من التتبيله دي، مش هاخدها كلها، هسيب منها علشان الخضار. تمام كده. بسم الله. ابدا بقى اتبل فيها كده كويس جدا. انا عايزه كل التتبيله تدخل في الفرخه علشان تديها طبعا طعم كده بالشكل ده، وبين الجلد كده ومن جوه. وزعي كل التتبيله في قلب الفرخه. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الكبد والقوانص بتاعتها برضو ضفتها برضو في التتبيله دي، طعمها تحفه بصراحه. الله اكبر على الريحه، ريحه التتبيله بس فظيعه كده. طبعا وشرايح الليمون دي برضو خليها فيها، تديها برضو طعم حلو جدا.
كده. تمام، هي اتبلت كده كويس اهي. تمام كده بالشكل ده. هبدأ بقى ايه اتبل برضو الخضار. انا هنا هضيف في الخضار بتاعي هضيف بطاطس وجزر وكوسه، والجزر والكوسه وشرايح من البصل، وطبعا هضيف بسله. وجبه متكامله. هجيب بقى كده حاجه كبيره انزل بكل الخضار كده. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. كده حب الخضار اللي تحب تضيفيه ضيفيه المتوفر عندك. بس الوصفه دي حلوه جدا، وكمان تنفع للناس اللي عامله دايت. انا ما حبيتش اضيف فيها اي ماده دهنيه، ولا ضفت فيها سمنه ولا زيت ولا اي حاجه. هخليها كده الفرخه تنزل كل الصوص بتاعها وكل الكلام الحلو ده، يدينا طعم حلو بقى كده مع بعضه. تعجبك جدا، وكمان وصفه سريعه مش بتاخد ولا وقت ولا مجهود. يعني تعمليها كده كله كده في قلب بعضه. الفرخه بقى مع الخضار مع التوابل اللي ريحتها بصراحه دي ما شاء الله، يعني قلب الشقه، حته حلوه قوي كده. كده خلاص انا تبلت برضو الخضار. وادي الفرخه خلاص. هجيب بقى الكيس الحراري ده، لو انتوا مش عارفينه يعني بيبقى ايه موجود عند اي حد اللي هو بيبيعوا المناديل والاكياس، بيبقى موجود عندهم. تمام، ناخد كده منه كيس. ماشي كده. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا بقى تعملي جنبها رز بشعريه، تبقى كده انت عملتي اكله متكامله كده. بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد. بالشكل ده كده. هبدأ بقى برضو ادخل الخضار بتاعي. اول كده هاخد التتبيله الخطيره دي، هضيفها في قلب الكيس الحراري والكبد والقوانص بتاعه الفراخ. نجيب ده كده. اللهم صل على النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. لا بصوا مش هتاخد اي وقت. طبعا انا هسيبها في التتبيله دي شويه، يعني ساعه كده. ولو كمان تسيبيها اكتر في التتبيله دي، كل ما تسيبيها اكتر كل ما تبقى حلوه جدا. كده ايدينا. نخرج بقى الهواء كده كله اللي في الكيس. اللهم صل على النبي. كده اجيب الصينيه اللي هحطها فيها، خرجت كل الهواء اللي فيها. هاجي بقى دي بيجي مع الحاجات اللي هي الشرايط دي، اربطها كده بيها. اقفلها كده كويس. بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد. شكلها بس ايه يفتح النفس. هجيب بقى حاجه سكينه او مقص، هفتح ايه الكيس دوت علشان يخلي الحاجه اللي جوه تحمر كده، عشان ايه الفراخ
تحمر لازم اعمل في الكيس كده فتحه صغيره جدا بالمقص بالشكل ده كده. تمام كده بس كده. هسيبها بقى شويه في التتبيله دي، وبعد كده هنشوف هنعمل فيها ايه تاني. كده بقى هي انا سبتها شويه في التتبيله، بصراحه كنت مستعجله عليها، سبتها حوالي ساعه. انا كده هدخلها بقى الفرن على الرف الاوسط. انا كده كنت مشغله الفرن قبلها وبعد كده يعني اسيب الفرن يسخن شويه واروح ادخلها على الفرن، واول ما تخرج هنقدمها مع بعض. كده بعد ما خرجت من الفرن، شايفين الكيس منفوخ ازاي؟ انا اتاكدت انها استوت. هخرجها بقى من الكيس وهنقدمها في طبق ونقدمها كده مع بعض. ادي شكلها بعد ما خرجتها من الكيس الحراري، شايفين عامله ازاي؟ ما شاء الله شكلها حلو جدا والخضار مستوي تماما. قدمت جنبها رز بشعريه. الوجبه دي تنفع للدايت، يعني ما فيهاش ولا ملح كتير وما فيهاش كمان اي ماده دهنيه. شايفين الفراخ بصراحه كانت دايبه دوب كده، شكلها يفتح النفس بصراحه، شكلها حلو، وكمان التتبيله فيها كانت مظبوطه وكان طعمها حلو جدا، والخضار استوى كويس. شايفين كده؟ نختبرها مع بعض. شايفين الفراخ دايبه ازاي؟ يا رب تكون النهارده الوصفه عجبتكم، واتمنى تعملوا لايك وشير وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله.